في التقاعد دروك. ما شاء الله. كنت رئيس بلديه في تيوت. تبارك الله. انا كنت نتمنى صح، لان المهنه تاعي السياحه. صح. كنت نتمنى في هذا الشيء، هذه القعده او ميم طون فيزيت لتيوت. وخاطر كاين ناس نظن اللي عمرهم ما جاو لتيوت. بون غير نعرفكم شويه بتيوت منين بدات المناسبه، جيتوها وما تشوفوش. بارك الله فيك. ماشي مليح. اون برانسيب الناس منين تجي المكان تكون عارف. بون تيوت هي رانا عارفين ولايه النعامه واش فيها، لي سيت توريستيك اللي فيها. عندنا لا بروميير ستاسيون دي غرافيري فاس ديكوفرتمون، ها هي هنايا. عندنا لو بروميي باراج، هذا باختصار. لو بروميي باراج رياليزي اون افريك، ها هي هنايا. ما شاء الله. عندنا قصر اللي كي بليس دو 14 سيكل، ها هو هنايا. عندنا القصر الاخر بليس دو 9 سيكل، ها هو هنايا. سيرتو نتوما دي زاركتيكت اون برانسيب شوفوا على الاقل. صح. شوفوا القصر، الاركيتكتور شويه تاع القصر، ان شاء الله. وتزيدوا ديروا ثاني فيزيت هنايا. بون كاين وتيوت راهي 712 كيلومتر كاري، لا سوبرفيسي تاعها فيها بليس دو 540 ستاسيون دي غرافيريتاس اترافير لا كومين دو تيوت. وراهي جايه في لو سونتر نتاع لي مون دي قصور. كل قصور بعد عليها 50 60 بعيد 70 كيلومتر. عندك منا الشلاله بوسمغون اللي تابعين لولايه البيض، ثاني هما قصور فيهم لي ستاسيون دي غرافيريتاس. عندك حمل ستاسيون تيرمال عين ورقه هاي 40 كيلومتر. عندنا منا وسيد، عندنا مغرار ثاني فيها. عندك قلعه الشيخ بوعمامه ثاني فيها البصر، فيها الستاسيون لا دوزيام ستاسيون دي غرافيريتاس دي كوفرتمون في مغرار. عندنا لو سيت دو ديناصور في ورقه في سويسيفا، هاي بعيده بواحد 40 كيلومتر. عندنا كاين بليزيور سيت فيزيتي منه. نتمنوا خطره اخرى منين نجيو نديروا فيزيت توريستيك قال تحويسه ومام طون غدا ومام طون الناس تدير. باش ما نطولش عليكم، نخلي الاستاذ عبد الغانم مدير جريده الصوت الغربي يعرف روحه وين يخدم وين ان شاء الله. غانم عبدو من مواليد 52 و 59 سنه عندي. زايد في وهران وكبر في وهران. تخصص اقتصاد، كنت سبق لي ودرست في جامعه وهران 26 سنه اقتصاد. في جامعه غرناطه في اسبانيا 9 سنوات تعليم الاقتصاد. الظروف والمخاض اللي مرينا معاه في التسعينات الى اخره خلاني نختار ووليت هنا البلاد، لانه كان بروبليم دو سونس dans la vie des hommes, il n'y a pas que l'argent. Et donc بلادي مقطعه، قلت كيفاه نفيد بلادي. دونك جو سوي لو فونداتور تاع جريده لا فوا دو لوغاني وجريده صوت الغرب. Et jusqu'à présent, j'en suis le directeur. Mais je préfère de loin mon métier d'enseignant. C'est nettement plus simple. Et à cette occasion, ما نطولش عليكم، مرحبا بكم من صميم الفؤاد والسرقة. مرحبا بكم. Et c'est une sans donner de leçons. Les sociétés saines، المجتمعات الصحيحة تبتنى مثل ما راكم تبنوها، مثل ما راكم تبنوا. والشيخ قبيله تتكلم وقال c'est pas seulement une rencontre d'amis. Vous êtes restés dans la même profession. Il y a un partage d'expérience entre vous pour la connaissance d'abord, hein, et pour les bienfaits de la connaissance pour l'humanité. ونزيد في هذه الصدفة je fais une remarque. La remarque c'est que بلادنا كونت ميدان الاقتصاد، ميدان الطب، ميدان الاركيتكتور، ميدان التعليم، ميدان. يا للاسف الشديد كاين اون سبيسياليتي ولا اون بروفيسيون اللي ما كونتهاش وما يكونوهاش العمارات والمدارس، تكونها الاخلاق، تكونها ليتيك، تكونها لا ديونتولوجي اللي هي المعرفه. المعرفه سي با البناء اللي راكم تعرفوا، سي الفكر المعرفي، التسامح. انا خارج سي لا كات دو ديفي بورتي دي ديفي اي دو سافوار. وللاسف بلادنا كونت في كل المجالات. جو باس سور لو فات كو
كثير من الناس اللي كونتهم بلادنا وخسرت عليهم واستفادوا راهم مستفادين بهم الدول الاخرى. عبد الله رانا جايين واحد لانكاردور ما احوجه سيوجد ما احوج بلادنا صح. في الوقت الراهن هي صح اللي هو وقت صعيب. جو سوي ايكونوميست جو سي دو كوا جو يا تيفي خلي ما احوجها لتكوين des architectes dans la construction d'une nation. ما عندناش يا للأسف الشديد ما عندناش. nous allons le payer, nous sommes et nous allons, nous, nos enfants, le payer très cher. Nous sommes classés partout, les derniers, pratiquement partout. ما هيش دعاية. Nous sommes pratiquement au niveau de l'enseignement. الجامعة الجزائرية elle est classée 140e sur 180. Elle est classée 27e en Afrique alors que les années 70, fin des années 60 ما كانش عندنا les moyens qu'on a maintenant. والجامعة كانت مع l'Afrique du Sud soit la première soit la deuxième. Et ça, cet échec, on n'a pas des managers, des architectes de la nation, construire la puissance de la nation. ونخلصوها جماعة الله يعجل الخلاص الثمن تاعها ما يكونش بالدم يكون غير بالغبينة موالفين به. وسمحوا لي هذيك الصحة نمشوا خوتي باش نخطروا